أزول أزول، كيفاش راكم؟ واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس ونتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. أزول فلاكم تاع حذاين، مرحبا سكون تاع la chaîne يو، مرحبا سيدي كيكو ديوسن وكتي جديدين، مرحبا سيدي كيكو قلاني ذنا سيدي اكونتي ديني غاسر من كنت كل تيكلت. و bien sûr تسوغا les abonnés نوتي قديما قيمان toujours fidèles à la chaîne كنتي دينا طاكون الصحة سي كنتي تاجير سي كنتي تاجير la chaîne ينو اكونتي دينا صحيت مليح مليح، صحيت في les commentaires نكونت في les j'aime نكونت ما الا تيداك مزرو غادي abonner كنت دينا غدا تراجم abonner مثل la chaîne نو activer مثل la cloche ايوا كن كل ما تخمع la vidéo اكونتي داوض la vidéo. بس كذي حذاين la vidéo l'anniversaire انيا اليان اكني كنت دينا ثكتني عندنا كنت دارجم في l'anniversaire نسن اتوريم تكون كي تسوج دا كي يسوج داك la décoration اللي كنتي تصورا ثكتني عدن. دايوغ كتوريم ماشي النفوس راه يخدمن انا خدماك وي تشوفو تشوفي غير ويخدم ويتعمر les bonbons les pochettes et tout، يعني كل يوم داش راه يخدم هو كثر ماركيم يعني عرض داك ورش نا كنت دير l'anniversaire بجارش وشو صح l'anniversaire فهمتي. donc كي نحمل الصباح غير شد عرض كورا وكستما غير وكبوت مثنيو au même temps داني تعرض مقرانا مشطوح مقرانا مشطوح تعرض اثنين تسندك سيري l'ambiance ديال l'anniversaire فهمتي. ويعني كاين تحمي راكي كي les occasions في كذاكي parce que تيكواج نبقوا كي une occasion يجي نتسبا وكن انفرح انا نصفرح ويا شغل تاتي غا les occasions تاع هذاك كنا في تسكن les occasions مع l'anniversaire بوريش مع l'anniversaire ال mariage، يعني خاصو تبارطاجي غا كلشي كي تكون parce que تيكواج وتيري الوقت mais chaque occasion اما l'anniversaire برغيزي ونا غيين ونا جيما نا مفافا soit ويداك كومي زمرا كي جيس نفيتي كاين l'anniversaire تفيتيغ تراتي غيرا parce que نتحوس toujours بنادم هذيك فوجيس الحاجة كي سوا يفرح. اكن ثورة مثل حذاين نمعاون داك شوية شوية غير وكن نخدم la décoration كل يوم دا شوية يخدم وشوف شوف في ويعمر داك les bonbons داخل les pochettes كل يوم دا شوية يخدم. كاين عندك l'anniversaire اشكيت كاين le but ينو حذاين c'est l'anniversaire كي ديك الصفاح غير و bien sûr l'anniversaire نسن au même temps même راه شنو راه دياسن ما دافني كني l'anniversaire ني زعما حملنا les couleurs حملنا les bonbons حملنا les décorations. donc ال but ينون كيف حذاين ذا نشتني مرا فرحان déjà يعدا l'anniversaire ني كيف فرحان déjà يصفرح ونشتني. هنا البنات يعني كيما قلت لكم l'anniversaire تاع انا واليان قلت لكم بلي راح ندير لكم la prochaine vidéo تاع l'anniversaire تاعهم. وكيما قلت لكم بالقبيليه نحب نبروفيتي كامل les occasions surtout هادو تاع l'anniversaire باش نفرح الدراري، نفرح soit ولادي ولا كامل الدراري اللي راح يجوا لهذا l'anniversaire. وكيما شفتوا يعني عائلة كبيرة عرضتهم كامل بالكبير والصغير، وزدت كي عرضتهم قلت لهم بالك وبالكم ما تجوش بكري parce que على بالكم بلي la décoration هذه تشد شوية الوقت، تشد اليد، كنت محتاجه هكا لي يعاونوني في كل حاجة باش نكمل به. المهم اليوم حتشوفوا يعني راح تدو شوية هكا افكار كيفاش نديكوري la table تاعي تاع les anniversaires وكيفاش نستعمل يعني هاد l'emballage. وكاين بزاف اللي يقولوا لي كيفاش تصرفي بزاف دراهم على هاد l'emballage، راح ترميه في la poubelle، راح تصرفي بزاف يعني حاجة شغل ما تستاهلش ديري برك anniversaire et tout. انا نقول لكم الصراحة انا اي حاجة تفرحني وتفرح الدراري شغل ما نشوفش دراهمها، يعني نشوف le résultat c'est quoi، le résultat c'est que راح نفرحوا راح نزهاو، الدراري يفرحوا et tout، هذاك هو الصح. دراهم يروحوا يولوا يعني كل واحد على حسب مقدوره. ما نقدرش par exemple انا نقول لكم بلي انا راني شريت معناتها كامل الناس قادرة تشري، كيما انا شريت هاد l'emballage اللي يعني emballage simple، قادر واحد يشري emballage يكون خير من هذا وغالي على هذا، يعني كل واحد على حسب مقدوره. المهم البنات هنا كيما راكم تشوفوا درت هذو les brochettes يعني c'est une idée جبتها من قناة في اليوتيوب، شفتها عجبتني. وهاي لك la décoration كيفاش خرجت كيفاش درتها، يعني جات ما شاء الله عجبتني على هذيك تاع العام اللي فات، surtout هذا العام كي جاو deux anniversaires à la fois. المهم هنا درت كاوكاو في هذو les gobelets تاع cupcake voilà، وزدت تاني les pop-corn. يعني هذه الوصفة درت وصفه تاع ام وليد كما العادة، يعني درت شوية شوية غير باه تتعمر الطابله ويفرحوا الدراري voilà. L'essentiel البنات دوك نوري لكم layer cake كيما راكم تشوفوها ولي كيفاش خرج. وزدت تاني هاد la génoise تاع ماشا. شوفوها كيفاش جات ما شاء الله هايلة هايلة. يعني علاش نروحوا نصرفوا دراهمنا برا ولا نشرو جينواز من برا، alors que دوكا كاين اليوتيوب، تتعلموا فهمتوني. كيما انا بكري ما bon ما راحش نقول لكم بلي اللي درتهم يعني sont professionnels ولا تاع وحده دارتهم professionnelle ولا، mais j'ai essayé، سييت شغل كل ما نسيي ندير نلقى روحي بلي درت une génoise خير من اللي فاتت. المهم شوية شوية وتتعلموا. انا البنات يعني كيما شفتوا l'anniversaire جاز هايل، عجبهم كامل surtout الدراري. على بالكم بلي الدراري يفرحوا كي يشوفوا les bonbons، يشوفوا كامل هذوك الحلويات et tout، هذاك واش يعجبهم. المهم جاز مليح. ودوك راح نوري لكم هذاك layer cake و la génoise هذيك كيفاش خرجت. انا البنات انا ما شربتهاش بزاف parce que صراحة ما نحبش بزاف بزاف la génoise تكون مشربه مليح مليح حتى تولي شغل، يعني كل واحد كيفاش يحب. هذه هي la génoise، وتاني parce que c'est la même recette. وشنو كيما قلت لكم، وحده درتها في هذاك le moule carré، deuxième درتو في هذاك layer cake. layer cake جاي طالع طالع على هذيك la génoise الصغيرة. voilà، هنا اليان راهو فرحان ب les cadeaux تاعو. هنا كان déjà شافها البنات. l'essentiel، وانيا جبت لها هذه la poupée تاع ماشا، درت لها ماشا كيما ال thème تاعها. المهم البنات دوك راح نخليكم شوية مع هذا la vidéo باش تشوفوا شوية تفاصيل هاد الحفلة تاع l'anniversaire، ومن بعد راح نرجع لكم. المهم البنات، رانا وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم. نتمنى تكون نالت اعجابكم. اذا عجبتكم ما تنسوناش بال j'aime والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركوش. الان بقى لي غير نقول لكم تهلاو مليح مليح في روحكم. نحبكم حبيباتي، مع السلامه.